Serrure.ma، وهي واحد الفكرة اللي امنوا بها مجموعة نتاع الشباب، تلقاو راسهم انهم في واحد le métier qui partage واحد des valeurs، توصلوا انهم يغيروا النظرة نتاع المغاربة كيفاش كيشوفوا هذاك le serrure اللي كان déjà عندهم في المجتمع نتاعهم.